एक मुहक्कक और दिलचस्प मुकालमा पेश हुआ। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا. واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. يحبون
ويذرون وراءهم يوما ثقيلا نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا نحن فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا وما تشاءون إلا أن يشاء إن الله كان عليما حكيما
الله أكبر. ما شاء الله ما شاء الله. يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما. Essa curtida. Essa curtida. والظالمين أعد لهم عذابا أليما. استمعوا القرآن وأنصتوا لعلكم ترحمون. بسم الله الرحمن الرحيم.
آمين. الله يفتح عليكم ويفتح لنا. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق